اليوم غادي نشوف ان شاء الله بال double face. بزاف الناس طلبونا على ال double face هذا وفيه لوينات راقيين، ولكن راه ال première qualité. انا ما غنعطيكمش في الثمن، غنقول لكم الثمن من ال départ 165 درهم، ما كاينش 200 درهم، 165 درهم جميع اللوان. وكاين l'imitation ديالو 100 درهم، ها هو كيبان حرش عادي. هاد l'imitation عيب 100 درهم. كنهضر على ال première واللوينات ديالو تبارك الله. شوفوا لي اللوان كيزين هنا، شوف هاد ال blanc cassé بهاد le jaune، هاد الموطارد كيدير، شوف كي راقي. 165 درهم، يعني 3300 ريال. حنا ال double face طلبونا عليه الناس، عاوتاني جبنا فيه تبارك الله لوينات راقيين. شوفوا اللوان، شوف هاد الفيقو مضروب بال gris، شوفوا هاد الخا فيه لوينات فيه 20 لون. ركزوا معايا على اللوان، راه بشوية عندنا على اللوينات، حنا ما كنزربوش على اللوان. هنا اللوينات كلهم تبارك الله كاينين، وراه 165 درهم. هذا الخزي مضروب بهاد الكاشيري، وشوفوا لي اللوين تبارك الله كيزايد. هذا الموطارد مضروب بالبيض، قليل هذا اللون، هذا قليل. ال bleu roi، شوفوا لي على ال bleu roi كيدير باش مضروب بالغلوق ديالو. يعني هذا الترابي تا هو وين راقي وزوين. الثمن ديالو ما كايناش 200 درهم، 165 درهم باش نكونوا واقعيين. القصبي مضروب بالخزي، شوفوا لي الخزي ديالو كيدير. وال première qualité كنعاود ناكد ال qualité. هنا ها الموف الناس ديال الموف مضروب بال rose indien، على ما اظن مضروب بال rose indien راقي. ال double face اللي هو الناس ديال الفلاشي راه ما نسيتهمش، هاد الفلاشي مضروب بالخزي، شوفوا لي كيدير. والثوب راه متلوق، شي حاجة متلوقه. وغادي نسرح لكم الثوب باش تشوفوا. هذا شوفوا لي هاد l'orange هذا، ركز با اسماعيل الله يهديك، هذا مضروب بالخزيزي ديالو، يعني شي حاجة الله ديال الثوب. وها l'imitation راه حرش 100 درهم ديالي، ولكن هذا 165 درهم. واللوينات راقيين تبارك الله. شوفوا اللوان كيديرين، شوفوا لي عاوتاني هذا الكاشيري مضروب بال gris من الداخل. شوفوا لي ال double ديالو كيدير، راه ال double كيجيو غير الكميمات والقب اللي مضوبلين باش ما يمشيو الناس غالطين. شحال شوف هذا ال bleu مضروب بال bleu ديالو مغلوق، يعني لون ناضي. شوفوا هاد العنابي مضروب بالبوردو، راقي راقي اللوين راقي. شوفوا اللون كيدير، يعني ال double face طلبونا الناس على ال double face وجبناه. شوفوا يا هاد اللون مضروب بال bleu jean، شوفوا يا اللوين كيدير هنا، شوفوا يا اللوين كيدير راقي راقي، شي حاجة مليح. اللوينات تبارك الله راه كلهم tendance، شي حاجة مليحة. غادي ندوز لكم ان شاء الله لون بلون باش تشوفوا اللوينات ديالو كاملين. هنا ها واحد الله لا شريك معه، راه داك الثوب طيح و la marque، كنعطيك la marque. شوف ليا la marque اللي كتشري، راه ما تمشيش تشري لي اي ثوب. اللوينات تبارك الله 3 4 5 6 د اللوان. هذا اللي سرحنا واعر، الفلاشي هو 7، هاد الموف تبارك الله بهاد اللوين هي 8، الخزي 9، هاد ال pistache هي 10، وهاد اللوين 11. يعني اللوينات فيه ناضيين تبارك الله. هاد 12، هاد ال bleu roi شوية خاص اسماعيل، وهاد اللوين اللي ضرني في راسي انا هو هاد المطر مضروب بهاد اللوين. شوفوا لي كيدير، انا شوفوا الثوب كيدير متلوق تبارك الله، الثوب متلوق شي حاجة حريريه. l'imitation هو هذا، l'imitation راهي ب 100 درهم، ما كنهضروش على هذا، كنهضروا على première، شي حاجة مليحة. اللوينات بلاتي الحاج بلاتي، شوف شي اللوين كيدير، تبارك الله اللوين كيدير. شوف حنا كنفصلوا وسط ال client، ما عندناش ديك. هذا شو اللوين كيدير تبارك الله. ال double face كيدير 165 درهم، جوج لمتر وستين، جوج وخمسين على متر ونص. شوف لي هاد اللوين كيدير، شوف لي هاد الشاشة كيدير هادي، شوف اللوين كيدير راه 165 درهم. كتاخذ الكريب ديالك double face الحرير، شي حاجة حريريه، ما كنهضروش على الواقف، داكشي الواقف لا. انا اللوينات فيه ناضيين، توصيل فين ما كنتي ب 40 درهم، وكتاخذ الكوبو ما كايناش 200 درهم، 165 درهم، يعني 3300 درهم كتاخذ الكريب ديالك double face la marque، شي حاجة مليحة نطوندي داكشي. شو هاد الخزي هذا كيدير بهاد ال gris ناضي ناضي ناضي. هذا هو الوجه الفوقاني، ولكن ملي كتقلب كتلقى هاد اللوين تبارك الله اللي هو مبهج، شي حاجة مليحة. شوفوا لي اللون كيدير، شوف الثمن ديالو 165 درهم، توصيل فين ما كنتي كيوصلك الجلابه ديالك. يعني الناس طلبوا لنا ال double face، عاوتاني جبنا ال double face، وما كنهضروش على l'imitation. الفرق ديال l'imitation باين، هانتوما شوفوا الثوب ديالو حرش، هذا ال première qualité، شي حاجة هي من الباندا كتبان، شي حاجة راقية، شي حاجة مليحة. double face انا سميتو double face، وعندي لي واحد السمية اخرى، هذا هو اللي كيتسمى كريب منافق. قطع الله.